يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اريد اطيب قص بقضاء كلام. يا أهلا وسهلا ومرحبا. الحمد لله فتحنا هذا المحل ومتواجدين والحمد لله بعد العصر إلى متأخر من الليل الحمد لله. هذا ارخص لفه قص الحمد لله. ممكن تاكلوه بكلام. سعر هذا اللفة فقط 1000 دينار. طبعا انا قبل فترة اكلت قص بالموصل كان ب 1000 وربع. ما شاء الله. يعني هنا ارخص شيء. والحمد لله يوميا متوفر عندنا لحم طازج والدجاج طازج كل يوم الحمد لله ولله الحمد، راضين بالقليل يعني. يعني هسه شوف، يجوز اكو ناس يقول والله هذا اللحم مصلحة وعلى مود هذا 1000 دينار وما اعرف شنو. والله هو قولهم الحمد لله احنا ملتزمين بالعهد بيني وبين الله الحمد لله، راضينا بالقليل والحمد لله دائما نمشي على الحلال. الحمد لله. وراضين بالحلال الحمد لله ولله الحمد. طبعا صحيح صار اللفة قص هنا ب 1000 دينار، بس احلى شيء اللحم عراقي 100%. حتى لا يقولون الناس يعني للمصلحة الشغل لا. يقرأ القرآن، لا والله. هذا الموضوع بدون مصلحة الشغل. والله هو قال لي. ايه انا اريد هذا الشيء بدون مصلحة الشغل. علي التكليف من اخي احمد والله. الله قال يخليك. اقرأ لي وللجماهير. الله يحفظك. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. يا أبا إذا جيتوا القضاء كلام تعالوا جربوا أطيب لفات قص لحم ودجاج. عنوان محلنا فلكة آواركان بالقضاء كلام، يم بناية شار، و بالتحديد مقابل صيدلية سارة. صيدلية سارة. انطيني لفة دبل. دبل. 2000. موجود. 2000. موجود الحمد لله، وإن شاء الله نحن نزيد اللحم أكثر يعني باللفة، يعني أكو لفة بال1000 وأكو ب2000 وأكو 3000. 3000 أكو الحمد لله. أكو. أكو. الحمد لله. بس أرخص شيء 1000 دينار. 1000 دينار لمصلحة الناس الحمد لله. فقير أسم يعني كثير جدا يعني. وإذا.